واحدة من اصعب تدريبات الكلاب اللي نقدروا نتفرجوهم غير في اليوتيوب، نقدروا نتفرجوهم غير فيهم مع الكوير، ورانا نتفرجوا فيهم مع جزائري وليد عين بنيان. يلا شاهدوا مليح، صفقوا له كامل. Allez bravo، عطونا سكات نشوفوا حركة خطيرة. Voilà، هذه من بين اصغر الكلاب اللي يمشوا marche arrière. نزيدو نتبعو مليح مليح. Voilà، شاركوا معنا كامل. ركزوا، واو سبقوا سبقوا، très bien. Voilà، واو très bien، سبقوا كامل سبقوا. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero?